اللهم يا ربنا ارزقنا العفة في قلوبنا وجوارحنا، واجعلنا يا ربنا لا نسأل سواك ولا نتوكل إلا عليك، وإن كان بك حاجة فارزقنا الغنى في قلوبنا حتى نشعر أننا عبادا لك وحدك. ربنا إن السؤال مذلة ونحن لا نذل إلا لك ولا نخضع لسواك، فاللهم يا ربنا حققنا بالربوبية، حققنا بالعبودية التي لا نسأل فيها سواك، وأعطنا من آثار الربوبية بأن تغنينا في أيدينا وفي قلوبنا. اللهم يا ربنا اجعل الدنيا في أيدينا ولا تجعلها في قلوبنا، حققنا بحفظ الأمانة وصدق الحديث وحسن الخليقة والعفة في حركاتنا وسكناتنا، واحفظ علينا نساءنا وبناتنا وأزواجنا وآباءنا وأمهاتنا. اللهم يا ربنا اجعلنا نقتبس من بعض ما كان من عفة في حبيبك المصطفى صلى الله عليه وسلم، حتى نكون أهلا لشفاعته، وحتى نقتدي به حسن الاقتداء وأحسن الأسوة. اللهم يا أرحم الراحمين انزع من قلوبنا الشح والبخل والتشاجر والتشاحن والتضابر، واملأ قلوبنا يقينا بما عندك، لا ننظر إلى ما في أيدي الناس ولكن نظرنا دوما إلى رب الناس. اللهم آمين آمين.